السلام خواتاتي وحباباتي وتشيرات تاوعي، انا خايتكم وانا كي راكم دايرين، كي راكم عند الحموان، كي راكم عندك الصمايم. واش نحكي لكم، واش نخليكم، خلي الشكوى لربي. شكون كيما كيفي كانت ندمانه في الشتا mais كانت تتغطى؟ شكون؟ الفايدة والحصول. قبل ما نبداو ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، واللي ما راهيش مشاركة معنا تفعل دير abonner وتفعل الجرس ودير commentaire زين وشباب كيما كيفها انا خيتك، وفتات الجمجيم وروحي راكي رابحه ان شاء الله في الدنيا وفي الاخرة. ها بنا يا خيتي، اليوم بوركابيه جاته على الحوت. ها خيتي راح جاب لي دوك الحبيبات تاع الحوت، قلت له في قلبي والله ماني قاليتهم لك ولا نشوالك ونكوالك في الكوزينة، سموني شرمل دربل في الكوشة والسلام عليكم. وانا كملت معاك. ها والله نضل نقلي انايا، نضل شعاطيطي طالعين في السما، نضل العروقات يتسايلوا من ومن ابنيتي، ما قدتنا déodorant، ما قدتنا التدواش. اش نقول لك، امباسيه مع هذا الصيف وصاي يا اختي. تحية المشتا، يا المشتا وراكي، انا خيتك وراكي. ها بني يا خالتي جاب لي دوك حبيبه تاع الحوت. شوفي حبيبتي نعطيك هذه الشرموله تاع الحوت، الكبير ولا الصغير، ديري له هذه الشرموله وروحي راكي خالصة aller-retour، سوا في البنه، سوا في العينين، سوا في ال goût، سوا في التحضيره. شنقول لك، حاجة top de top. حلي لي عينيك وطردقي لي ودنيك، وهي راها contraire، طردقي لي عينك وحلي لي ودنيك. ها بنا يا خيتي، هنايا جاب لي داك الخورير هذاك اللي جاي كبير وعريض، هذاك اللي جاي مبزز. هاي رحت نقيته غاية الغاية، قلعت له دوك المصارين، كررته، قلعت له دوك الجناوح تاوعه، دوك الشوك تاع الظهر تاع الكرعين تاع اليدين، راكي عارفه بلا ما نقول لك. هاي سلخته سليخ، شنو نقول لك، رديته شعره وندير له صابون البلدي. هايا وهنا عندي شرموله حبيبتي، الله غالب صورت لكم الشرموله بصح دارت هاك الفيديو تمحالي، الله غالب. قد بين صحابه بصله، ربع سنينه تاع الثوم، القزبر والمعدنوس و les épices، الكمون، ركزي لي على الكمون والملح والحرور والفلفل الاحمر، شوية سكنجبير، شوية ثوم مرحيه، شوية قزبر راكي عارفه مرحي. الفايدة والحصول، الى عندك تعطيره تاع الحوت درتي فيه plaisir. ها بني يا خيتي، وشوية زيت ايا وديري في ال hachoir وخليه يدور، ولا ما عندك hachoir غير هاك بيديك ايا وخلطي غير بيديك. ماني عارفه اختي، المراة الجزائرية والمراة العربية راه عرفتها تعرف طيب ويديها زينين وبنين. هايا وخلطي لي بيدك وتجي بنينه وزينه ورحمي عليا. هايا بني يا خيتي، وقضي لي داك الحوت تقبيه ما تشرطيش، يجي محلول ويجي فتت. هيا قد غير هاك تقبيه ودخلي له الشرموله من ودنين، من العينين، من الكرعين، من الركابي، من عارفه بلا ما نقولك. كيما راكي تشوفي سيداتي كيما هكا تعرفي يجي بنين. وهنا عندي حبيبه بطاطا ما بغيتش نسربيه له كيما هكا، يقولك سربيتي لي غير الحوت حرفية. ها والله وانا اختي راني قليله، راني قليله في الوقف في الكوزينة، كون نصيب المواعين نديرهم en plastique، ناكل ونقيس، ناكل ونقيس. شكون كيما كيفيا بنت عمي؟ انا نتضايق في الصيف، نتضايق ونصيب ما ندخلش كاع للكوزينه. هيا قد بيدوك الحبيبة تاع الباباطا، قال لك الهضرة والمغزل، هضري au même temps راكي تقطعي في صوالحك. هيا قد بيديك البطاطا ديريها دويرات دويرات ولا ديريها هكا كاروات هي والزروديه كي عارفه. وديك الشرموله اللي بقات لي من الحوت راني شرملت بها هذا البطاطا، زدت عليها غير شوية زعتره، زيديها مع البطاطا تطلق بنا شابه كي عارفه. هايا الفايدة والحصول، نعرفك يديك بنين. انا غير بغيت نوريكم الطريقة تاعي وصاي. هذا ديريها مع الحوت الكبير مع الحوت الصغير، بغيتي هذه الطريقة ما تدخليهاش في الكوشة. الحوت كيما هكاك شرمليه كيما حنا نقولوا مع الصباح شرمليه ودربليه، ومين يجي وقت المغرب هكاك ولا راجلك يبغي بوركابي يبغي يتعشى ولا يقليه له، كاين اللي يبغي مقلي ما يبغيش كوشة. هاي اختي دروك حنايا رانا نديرو في الريجيم راكي عارفه، هيا حنا قلنا نديرو اكله صحية. ها بنا يا خيتي، مين تشرملو لي ديك الصوالح خليتها 4 سوايع ولا 5، فايده والحصول من الصباح من 11، مين جا وقتهم ديك 4:30 ولا 5 قدرت plat تاع ال four، اطلقت فيه ال papier cuisson، صفتفت البطاطا تاعي والكروطه كي عارفه مين تشرملت وكل شيء. هيا راها طلقت الماء صفيها بين يديك. هيا والحوت تاني ست فيه، ديري وحده هاك وحده هاك، وحده عطيها بكرعيها وحده عطيها بوجهها، وحده عطيها بكرعيها كي عارفه العينين des fois حنا ناكلو بالعينين راكي عارفه. هاي راكي غير راني اليوم برعاية راكي عارفه بلا ما نقولك، لاخاطش الحمى راه صهدني وراه كتنيكم شي داك ال climatiseur راني هابله، هاني نقولها لك. هايا بنا يا خيتي ودخلي في الكوشة. وخليه ينشوى، وخرجي من الكوزينة يا هيا débarrasser كاع صوالحك، كملي كاع مواعينك و débarrasser صوالحك ودخليه في الكوشة، باش مين تخرجي من الكوشة بلعي على روحك وشعلي climatiseur وخليه يطيب على روحه. اللي قال ماشي هو يطيب وانت طيبي معاه، لا لا اختي. ايا روحي ضربي لي حبيبتي ديك التدويشه، هيا فتاتا gel douche، فتاتا déodorant، وخلي اختي حوتك طيب، وتكوني مبريباريا ديك السلاطه. مهمتي ديك السلاطه تاع الخيار والطوماطيس ولا كي عارفه بلا ما نقول لك. هايا انايا ديك البطاطا والزروديه وخرتها à côté، نبغي طوماطيس وبصل. هايا درت الطوماطيس والبصل كيما هكا رقته كيما نقول لك، شهيتك في الجنة ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله حبيبتي هذه الوصفة تكون عجباتك ونالت اعجابك. هاي وسيها ورجعي لي بالخبر. هاي انا نبغي الصيف غير خفيف ظريف، ما نبغي نوقف في الكوزينة ما والو. انا كون بغى عليا الاخر كون شريت الطباسه تاع بلاستيك ناكل وقيس. الله غالب كي عارفه بركابي يبغي البريستيج. ها بنا يا خيتي، نتمنى ان شاء الله هذه الوصفة تكون عجبتك ونالت اعجابك. نقول لكم ميمه تاعي وخيتي تاعي، شا نقول لك، روحي راكي رابحه ان شاء الله في الدنيا وفي الاخرة. ديري لي فتاة commentaire شباب وفتاة الجمجيم، وراكي عارفه دخلي في القناة تاعي وشاركي معايا. هايا وروحي راكي رابحه ان شاء الله في الدنيا وفي الاخرة. هايا نقول لك حباباتي وخياتي بالسلامة، وتهلاو في رواحكم، وسيوها مقلية ولا مشوية ولا في الكوشة. هادي تعرفي تجي بنينه زينة، ما عندي ما نقولكم. وما تنسوش تكحلوه.